بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بسم الله تعالى أبدأ هذا المؤتمر العظيم بعزمة القرآن الكريم. حفلة اليوم ينظمه 3 مساجد. أولاً مسجد الجامعة أسامة بن زياد المستعمرة الشرقية. ثانياً جامعة العلوم المحمدية سوق الخشب. ثالثاً مسجد الجامعة طيبة ومدرسة مسعد بن عمر إقبال دول. وفي هذا العام قد حصل سعادة حفظ القرآن الكريم 16 طالبا من هذا المساجد. إن حفظ القرآن الكريم محرمة عظيمة ونعمة عظيمة، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وندعو بربنا: اللهم زين إخلاقنا بالقرآن ونفر قلوبنا بالقرآن. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي هجة يا رب العالمين. واليوم مبروك لآباء هؤلاء الأطفال والطلاب، واليوم مبروك لأساتذتهم ولمعلمهم ولمنتظمين المساجد بسبب جهودهم ومساعدتهم لحفظ الأطفال القرآن الكريم. وفي حفلنا اليوم زيغان بميزان نحن نحب بهما: القارئ المقري فضيلة الشيخ محمد يعقوب شيخ فاضل مدينة يونيفرسيتي، القارئ المقري عبد الماجد الصديقي. ونقول لكم أهلا وسهلا مرحبا، أهلا وسهلا مرحبا، والسلام.